Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So today we will start Surah An-Nasr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كسرة إي، ذال ألف فتحة ذا، إذا جيم ألف مد فتحة جاء، همزة فتحة أ، إذا جاء نون صاد فتحة نص، را لام ضمة رل، إذا جاء نصر لام standing فتحة لا، ها كسرة هي، إذا جاء نصر الله، واو لام فتحة وال، فاتا فتحة فت، والفتحة ضمة، إذا جاء نصر الله والفتح، واو فتحة و، را فتحة را، ورا همزة يا فتحة أي، ورأي تا نون فتحة تن، ورأيت نون ألف فتحة نا، ورأيت سين فتحة سا، ورأيت الناس يا دال فتحة يد، خا ذمة خو، لام واو ذمة لو، نون فتحة نا، ورأيت الناس يدخلون، فا يا كسرة في، دال يا كسرة دي، نون لام كسرة نل، لام standing فتحة لا، ها كسرة هي، हमजा फा फतहा अफ, वाव अलिफ फतहा वा, जीम टू फतहा जन, फी दीनिल्लाहि अफवाजन, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فا فتحة فا، سين با فتحة سب، با حا كسرة بح، فسبح، با كسرة ب، حا ميم فتحة حم، فسبح بحم، دال كسرة دي، فسبح بحمد، را با فتحة رب، با كسرة ب، ربي، كا فتحة كا، فسبح بحمد ربك، واو سين فتحة وس، تا غين فتحة تغ، واستغفر كسرة فر، هذا ما هو، فسبح بحمد ربك واستغفره، فسبح بحمد ربك واستغفر، همزة نون كسرة إن، نون فتحة نا، إن، ها standing ضمه، إنه، كاف ألف فتحة كا، نون فتحة نا، إنه كان، تا واو فتحة تو، واو ألف فتحة وا، توا، باتو فتحة بن، توابا، إنه كان توابا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. صدق الله العظيم.